تكبير قراء مصر. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام فقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا. ما شاء الله. حياك الله. جميل. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. حياك الله. جميل. ما شاء الله. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله. حياك الله. جميل. أحسن. وكفى بالله شهيدا. فقد صدق الله رسوله
الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله، حياك الله جميل، ما شاء الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. ما شاء الله، حياك الله جميل، ما شاء الله. قد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، قرائے مصر. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله، ما شاء الله، حياك الله. فعلم ما لم تعلموا، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله، حياك الله جميل، ما شاء الله. فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله جميل، أحسن. محمد رسول والذين معه أشداء على الكفر
تراهم ركعا سجدا. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله، ما شاء الله. تراهم ركعا سجدا. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. تكبير قراء مصر شيخ أحمد الجوهري. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ما شاء الله ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه ما شاء الله. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين